نلتقي من جديد أصدقائي في معلومة جديدة خاصة بتحويل الأرقام من الإنجليزي إلى العربي. معكم الاختصاصي ببرنامج إكسل جورج قصبرسون. أرحب بكم وننتقل مباشرة إلى هذا الجدول. نلاحظ هذا الجدول يحتوي على أرقام بالإنجليزي، إنها نفسها نسخة عنها تم تحويلها إلى العربي. يوجد طريقتين. الطريقة الأولى هي التنسيق الخلايا، عندما نغير من هذا السهم الخيار الذي يقول من اليمين إلى اليسار، فإذا نحصل على قلب للأرقام من الإنجليزي إلى العربي. والطريقة الثانية هي عندما نختص بتنسيق الرقم إلى الخاص ووضع هذه الرموز إما مع رقمين قبل الفاصلة أو بدون أرقام قبل الفاصل، نحصل على الأرقام بالعربي. نذهب إلى الملف التجريبي ونلاحظ التغيرات التي سوف تطرأ. هذا هو الملف. عندما نضع هنا من تنسيق الخلايا نختار المخصص، نلاحظ من هذا المخصص تم وضع هذا الرمز، إنه يحول الأرقام من الإنجليزي إلى العربي، إما أن نضع صفرين قبل الفاصلة أو لا نضع. والطريقة الثانية هي في الباب الثاني، عندما نختار من اليمين إلى اليسار يتم قلب الأرقام من الإنجليزي إلى العربي. هذه المعلومة مهمة ومفيدة لقسم كبير من مستخدمي إكسل. أرجو أن تستفيدوا منها. نلتقي غدا في معلومة جديدة إن شاء الله.